واش راكي؟ ça va؟ كي مليحة؟ والله الا عييت من هاد الخدمة، كسرولي قاع راسي. يجيك على 11، على 11:30، 12، ايه نخدمو على 11، بصح والله غير عيينا من الصباح وما يجونا الغاشي، عندهم هكا طلبيات يحبوا يسقموا عفسة منا، يجو direct على 11:30، 11:45، ما يهمهمش قاع. واش ندير؟ ايه مشكل قاع، مشكل هذا قاع. والله انا واقيل نحبس من هنايا، ولا نقول لك لا لا ما نحبسش، نكمل نخدم ونعود نقول لهم رواحوا قبل 11، قبل 11 d'accord. نحاول نقلل منهم شوية، نقلل من الغاشي. واش رايك؟ واش قلتي؟ هانيش نسمع فيك bien. لا لا، كاينه ال connexion normal، كاينه كاينه. اسمحي لي دقيقه. نعم خويا تفضل. ولا غير جيت retard خويا، جيت بزاف retard، جيت بزاف متاخر، ودوكا ما كاش connexion، راك تشوف ما كانش كاع connexion دوكا. ايه تقدر تولي العشية؟ d'accord، ولي العشية، ولي العشية. سلامه، صحيت خويا. connexion غير هذا وين راحت، هذا وين راحت. الله غالب، والله الله غالب، la charge بزاف. صح، سكتي سكتي، جا قدامي هذا وين واحد بغا يدي الطلبية تاعو، يدي معاها الورق وما على باليش هكذا. ايا قلت لهم بلي ما كاش connexion. والله غير عييت يا اختي، عييت بزاف، ما كاش كيفاش. وين كنا؟ واش كنا نقصرو؟ ايه واش كنت تقولي لي انتيا؟ سمعي دوكا كون يجي كاش واحد يهدر، المدير ولا عفسه، ياك تعرفي صوتو، ديري روحك يما وقولي لي جيبي الخبز معاك وكوبي وحدك، فهمتي؟ يلقاني مش نخدم في خدمتي، كش ما يديرولي تاني. الواحد راهو غير يساعف ويزيد تخلص عليه مال. شتي كيفاه؟ شتي كيفاه؟ شتي؟ الله غالب، الله غالب. خلاص انا دوكا مازالو غير 5 دقايق، غير 5 دقايق ونروح للدار direct. خليني نكملها معاك قصرة، وغير هذا كنخلقو البيرو ونروح direct. خليني ندير المزية في هاد السيد وخلاص، هذا ما كان. تفضل، مرحبا خويا، لاباس؟ وش عندك؟ d'accord، اعطيني الكود تاعك. اعطيني الكود. OK oui هادي وصلت. تحب نجيب لك الطلبية؟ وصلت. d'accord، عندك مشكل فيها؟ لا ماشي كاع مشكل، عادي تقدر تروح وتجي العشية كيما تحب. تحب ترفدها دوكا، تحب ترفدها من بعد، ماشي كاع مشكل. ماكش عارف الدراهم، غير جيت تشوف. d'accord، غير هي وصلت، تقدر تجي تديها من بعدها. ميرسي، صحيت. شفتي يا زوليخة، شتي كيفاش عنده طلبية في عوض ما يجي ويجيب دراهم، لا لا جاي يشوف الا جات ولا لا لا، علاش ما يدخلش لل site ويشوفها؟ والله غير بزاف سهلة الحكاية هادي، ما عرفتش علاش يحبوا يعقدوها على رواحهم. انا عييت منهم كاع، ما فهمتش عقليتهم. درنا لهم هكا بلاصة وين يحوسوا على ال colis تاعهم، طلبية تاعهم وكذا منا، بصح والو والو والو، ما يحبوش يكسروا راسهم، يحبوا يشقاو. شتي كيفاش؟ لا غير خسارة كاع، بلاصتي كاع ماشي هنا انايا. شتي زعفت. هيا معليش، ومن بعد نخليك زوليخة، ان شاء الله نتلاقاو من بعد. اذا جا الدور نتاعك تقدر تفوت. Merci beaucoup، شكرا بزاف، شكرا. نعم، ايه خويا، تقدر تستنى شوية ومن بعد كي يجي الدور تاعك تقدر تفوت. على بالي بلي عندك مشكل وعفسة مستعجلة et tout، بصح ما تقدروش نفوتو الناس اللي راهم جايين قدامك. ايه، ما تصلحش ياك. اعطيلي نشوف وش عندك. ايه عندك، ماشي مشكل، d'accord. دوك نشوف في الميكرو، دوك نشوف واش كاين واش ما كانش ونقول لك. الو، واش راكي؟ Ça va؟ كي مليحه؟ ولا غير توحشتك يا اختي، عندك مدة ما بنتيش. واش راكي ديري؟ واش راكي دايره فيها؟ لا، راني خدامة، مانيش في الدار. علاش؟ واش تحتاجي زعما؟ هاي نقدر نريقليك، صبري دقيقة تشوفي، خليني نشوف وقتاش بعتوها لك. ايه، عندها واحد نص ساعة. ايه، هذا هو الكود نتاعك ياك؟ ايه، عندها واحد نص ساعة ملي بعتوها لك اختي. لا، ما عيتينيش كاع، عادي، خدمتي normal، ما عيتينيش كامل، هادي خدمتي. Oui خويا، اني قلت لك يجي الدور تاعك، يجي الدور تاعك تجي تريح، تشوف بغرضك وكل شيء. اه، ماشي كاع مشكل، دوك نشوف. لا لا، غير جاني واحد السيد هكا عنده مشكل في الطلب تاعو، وانا يا اختي مانيش قاعده، والله ما راني قاعده. واحد المشكل في الطلبيه ديالو، وانا ما رانيش قاعده باش نبقى نحلو في المشاكل، يعني عيانه، والله غير عيانه. جاني غير 11:30، 11:30، ما نقدرش كاع، والله كاع نصابوطي، طيح لي كاع ال moral. ايه، خليه يريح شويه ومن بعد يولي باش يتعلموا، يتعلموا ما يولوش يجوا 11:45، 11:50، 11:30. ما لازم يتعلموا، ماشي كاع هكا. حنا دوكا لازم نغلقو، ماشي نقعدو نستناو في الدور تاعهم. دوكا كامل يعاودو يروحو للدار ويعاودو يولو عشيه. ايه، شتي كيفاه؟ ايه، ما تلقاي ما ديري معاهم، هذه العقلية. إيه نعم، يعني معاك، أني معاك، أني معاك حبيبة. صح لازم نقدروا الزبائن وكل شيء، بصح كي يجي على 11:30 نكونوا جيعانين وهكا، والله غير تخلط علينا كاع.